توقعاتك برج الجدي، شو مخبى لك اليوم؟ عم نحكي عن توقعات 16 نوفمبر من سنة 2022. عزيزي المولود الجدي، اليوم فينوس عم بتكون في بيتك 12، فمعقول اليوم انه تسلط الاضواء على مشاعرك القديمة. يوم عم بيكون عندك فيه تغييرات جميلة، عم تدعم اليوم فينوس بعض مواقف الحب بالنسبة لمولود الجدي. طبعا هيدا وقت رح تكون عندك فرصة جيدة تعزز علاقتك مع شخص ما من خلال محادثة أو من خلال اتصال هاتفي. اليوم في عندك قوة بالاتصالات بشكل خاص، هيدا الشيء عم بخليك تفكر إنه تكون مشاريعك أكثر تفوقا وأكثر إيجابية. مولود العشرية الأولى، وقت جيد لتتعلم وتوجه بعض مهاراتك. اليوم عندنا trine ما بين عطارد والمشتري، عم بيعطيك فرصة لتفكر بعبارات أكبر أو لتحل بعض المشكلات بطريقة أسهل. هيدا اليوم عم تتواصل بشكل أفضل وأكثر انفتاح وأكثر إيجابية. مولود العشرية الثانية، اليوم عندك فرصة تتعلم بعض المهارات الجديدة. اليوم بما أنه عم نحكي عن عبور عطارد والمشتري، فهيدا الشيء عم بيعطيك فرصة للتحدث بطريقة أكثر إيجابية. في محادثة اليوم ممكن تمرق معك، عم بتعزز اليوم الصداقة، بعض نشاطاتك عم بتعزز الصداقة بهيدا اليوم. بكل الأحوال اليوم ما تنسى أنه فينوس عم بيكون في بيتك 12، فاليوم عم تعطيك اليوم فينوس معنى لحياتك العاطفية إذا كانت مفقودة وإذا كانت موجودة. اليوم عم بتكون غير متأكد من مشاعرك بهيدا الوقت، لازم تنظر للوراء قبل ما تقدم خطوة. مولود العشرية الثانية. بالنسبة لأمورك المالية جيدة، عم تستخدم اليوم بعض الطاقات القوية، عندك فترة هادئة وخاصة لعلاقات الحب. أما مولود العشرية الثالثة اليوم اللي عنده استيعاب لبعض الأحداث الإيجابية، اليوم عندك عملية مجزية ممكن كتير تكون بهيدا الوقت عم بتقضي في العزلة النسبية. ممكن هون نحكي عن تواصل مع تعاطف. بكل الأحوال اليوم في عندك انجذاب جيد ما بينك وبين بعض الأشخاص في محيطك المهني. هيدا اليوم ممكن يخلق عندك تجارب حديثة لمواليد العشرية الثالثة، ممكن تكون تجارب مالية أو تجارب مهنية، لكن كن حذر إنه يصير أي تجارب عاطفية معك هيدا الوقت، لأنه اليوم العزلة النسبية اللي أنت موجود فيها عم بتخليك أكثر تواصل مع عواطفك. اليوم بالنسبة لك أمورك العاطفية جيدة ومستقرة، عم تحتاج اليوم لمساعدة وعم تحتاج اليوم لدعم من شريكك العاطفي. رقم حظك اليوم الرقم 6، ولون حظك اللون الأبيض. بتمنى لك يوم سعيد.